سعدون، عرفنا اكثر بنفسك، دراستك، مواليدك. انا الاسم سعدون قاطع كاسب سلمان عريب الساعدي. والنعم. من مواليد 1995، متزوج وعندي بنيه اسمها رقيه. okay، وين وصلت بالدراسة؟ سادس ابتدائي. ليش ما كملت؟ والله حالتي المادية كانت تعبانة والوضع كلش تعبان. فبديت تشتغل. ومعاناة. شو اشتغلت؟ تريدني انت ببرنامج تريدني صريح لو؟ طبعا صريح. لو تريدني ازيد عليك انا؟ لا، انا اريدك اليوم صراحة. اي، فرشة ب1500 ماسحات ب1000، موطه في اللينا وهاي علاليق. بعت علاليق. مي بالسيطره، كلهن اشتغلتهن حتى عتيق، والشغل مو عيب. ايش قد؟ يعني الله وفقني يعني، واصدقائي الله يحفظهم معددين لموا لي كل واحد 10,000 وسجلوا الاغنية ذاك الوقت. والدتك هم ساعدتك انا سمعت؟ والدتي عاري كان اياها كنا بين 50 100 تعطيني تقتلني. زين ال 50 شو تسوي لك؟ تسجل اسجل قصيدة كانت ب 50 قبل. ب 50,000. اي اسجل بيها وشوي شوي الله وفقني صارت عندي. الحمد لله. ضيت انا اطلع امي اعطيها 25 ساعة علي.